Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les apprentissages de français de la 6e année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'acte de langage et la communication dans la page 42 et 43 intitulée Raconter un événement vécu. يعني غادي تحكي على واحد الحدث عشتيه. Donc on passe à la page 42. Donc, avant d'écouter le dialogue, donc nous avons un dialogue, comme toujours. Donc, on va voir à l'image. Donc, il y a des enfants, des outils, la peinture, des pots. Et voilà, donc il y a, donc, suivant à l'image, donc on va répondre aux questions. Qui est des poubelles, qui est des ordures. Donc, la première question, que vois-tu sur l'image? Et donc, شنو كتشوف في هذه l'image? Donc, ce que je vois في هذه l'image, donc on voit, donc j'observe, donc في هذه l'image, on voit des enfants. إذا كنشوفوا هناك أطفال. Deux filles. إذا كاين عندنا جوج ديال لي filles. Donc كاينه هذه c'est une fille وهذه c'est une fille. Ah, pardon, هادوما جوج لي filles. Donc, et 4 garçons. 4 ديال les garçons. Donc, 1, 2, 3, 4. Un quartier sale. واحد الحي يعني متسخ. واحد الحي. Donc, هذا c'est un quartier qui est sale. كاين بزاف ديال السالطي في الأرض. Les ordures كاين بزاف. كاين des pelles. Les pelles هما البالا. Donc, les pelles هما البالات etc. Donc, ثم des balais. Les balais هما المكنسات. Donc هذه وهذه مكنسات. دي بوبيل هما يعني القمامة. يعني لا بوبيل هي أكياس القمامة qui sont cassés. Donc هنا هادو دي بوبيل qui sont cassés. دابا لي بوبيل كاسي هو السبب ديال أن هاد لي زوردير بقاو يعني في الأرض وما تجمعوش وأصبح الحي il est bien sale. Le quartier est sale. Donc la deuxième question, comment est ce quartier? Donc le quartier, comme nous avons déjà dit, donc le quartier qui d'ailleurs, donc le quartier il est sale. Donc متسخ. La question 3, comment sont les poubelles? Donc les poubelles sont cassées. أكياس القمامة donc مكسرة. Donc la question 4, y a-t-il des plantes ou des fleurs? واش كاين يعني les plantes هما النباتات و les fleurs هما الأزهار. Donc ما كاينش aucune plante, aucune fleur, aucune verdure. ما عدا إلا خدينا هاد الأص هذا الوحيد اللي فيه شي شوية ديال إلا خدينا إلا استثنينا هذا. ولكن هنا ما غناخدوش حنا بالاستثناء. حنا كناخدو بالحالة العامة. هذا استثناء. ولكن الحالة العامة هو ما كاينش المساحة الخضراء ما كايناش. دونك لا فيردور يعني الخضورية. دابا كنهضروا على الخضورية. حنا كنعرفوا الأهمية ديال لا فيردور. دونك اوكين بلونت ما كاين حتى لا شجرة لا نبتة لا دونك شي حاجة خضراء. دونك اوكين فلور ثم اوكين فيردور. La question 5, avec quel matériel vont travailler ces enfants? إذا شنو هما الأدوات والمعدات اللي غادي يستعملوا هاد الأطفال باش غادي يشتغلوا؟ دونك غادي يخدموا بلا بانتور. دونك كاينه لا بانتور هي الصباغة. دونك هادو هما السطولة ديال الصباغة. لي بالي اللي قلنا دونك البالا اكسيتيرا. ثم لي بوبيل نوف. لي بوبيل نوف يعني أكياس ديال القمامة جديدة. دونك غادي نمشيو لو ديالوغ. دونك لو ديالوغ دونك دي زونفون. في هذا الديالوغ علاش غادي نتحدثوا على لي زونفون ديال لا 6e اني دي ميم كارتيي. إذا تلاميذ السنة السادسة ابتدائي كيسكنوا في نفس الحي. هما ديك 6 جوج بنات
و4 ديال الدراري se sont réunis إذا اجتمعوا pour discuter إذا باش يناقشوا de l'état dégradé يعني الحالة المتدهورة والسيئة et désagréable والغير المريحة يعني واحد الحالة سيئة كيبان عليها الحي نتاعهم de leur quartier ديال الحي نتاعهم pour passer ensuite à l'action من تما بعد ما ناقشوا ils ont discuté من بعد ما ناقشوا من تما مشاو للفعل مشاو للإجراءات العملية دونك هنا غادي يبدا بيناتهم دونك توزيع الأدوار غادي يبداو يوزعوا الأدوار دونك غادي يبدا مامون كي بارل دابا alors les enfants vous êtes prêts إذا مامون غادي يتكلم وغادي يقول لهم غالبا مامون هو هذا غادي يكون هو هذا غالبا إذا قال لهم واش مستعدين أيها الأطفال دونك alors les enfants vous êtes prêts دونك غادي يتكلم رشيد oui bien sûr nous sommes prêts et bien décidés إذا حنايا مستعدين و يعني بيان ديسيدي يعني خدينا القرار صافي ما غاديش نتراجعوا في القرار ديالنا دونك أمينة brune avec des cheveux frisés دونك أمينة هي هذه عندها يعني عندها السمراء وعندها الشعر يعني فريزي يعني مكريبي يعني باللغة العربية يعني مجعد دونك هذه فاطمة puisque nous avons rassemblé tout le matériel إذن بما أننا جمعنا جميع الأدوات والمعدات passons à l'action هيا إلى العمل دونك نمشيو للإجراءات والأفعال c'est-à-dire نمشيو للترافاي دونك علي sur une chaise roulante دونك علي هو هذا حيت عنده كرسي متحرك لا شيز رولونت هي كرسي متحرك يعني هو في حالة يعني اونديكابي يعني معاق أو كنقولوا في وضعية خاصة دونك علي sur une chaise roulante يعني على كرسي متحرك moi je m'occupe des plantes إذا خدا هو الدور ديال أنه غادي يتكلف بالنباتات voici des pots إذا ها هما كيشير ليهم كيقول لهم هادو هما الأسس الأس هو هادو هما لي بو دو لا تير دونك هادو هما الأسس نتاع الأرض كيلكو بلانت اي كيلكو فلور ملتيكولور دونك هادو بعض النباتات وبعض الأزهار متلونة ومتعددة الألوان جو لي بلانت اي جو لي زاغوز دونك غادي نغرسهم وغادي نسقيهم جو لي بلانت اي جو لي زاغوز جو موكيب اوسي كذلك غادي نتكلف دو لا بانتور غادي نصبغ هاد لي بو غادي نصبغ هاد الأسس يعني غادي يستعمل هاد الصباغة باش يصبغهم ما يبقاوش بداك اللون البني دونك دابا كاملين غادي يتكلموا توس يعني جميع الأطفال بستة بهم اي بور لا بانتور دي مور وشكون اللي غادي يصبغ الجدران نو لي بينيون توز انصامبل يعني حنا غادي نصبغوهم كاملين بينيون هذا سي لو فيرب بيندر على دوزيام بيرسون دي ولا بروميير بيرسون دي بلوريال دونك بينيون توس انصامبل إذن بالنسبة لي مور غادي يصبغوهم كاملين دونك أحمد لا كومين يعني البلدية et d'accord pour changer les poubelles cassées إذن هي متفقة البلدية على أنها غادي تغير لهم لي بوبيل اللي شفناهم في ليماج كي سون كاسي غادي تغير لهم لي بوبيل ils seront remplacés إذن غادي نتعوضوا par 3 autres neuves غادي يتعوضوا بثلاثة جدادين neuf c'est-à-dire جدادين une au coin de la rue وحدة غادي نديروها في القنت ديال الطريق l'une une au milieu وحدة غنديروها في الوسط et l'autre derrière l'école وحدة من وراء المدرسة دونك دابا فاطمة ils vont nous offrir aussi des sacs à poubelle إذن هنايا في الحقيقة لي sacs à poubelle هي الأكياس البلاستيكية
اما لي بوبيل اللي كيتكلموا عليهم كاسي يعني هما داك دونك السلات ديال المهملات السلات دونك et je me charge de les distribuer aux voisins يعني الاكياس البلاستيكيه اللي هي داك الميكات غادي يتم التوزيع ديالهم للجيران لي فوازان هما الجيران. احمد les enfants nous sommes de bons citoyens. إذن أحمد أعطى واحد الفكرة بأنه حنايا مواطنين جيدين. برافو أتوس شكرا للجميع. دونك هنا غادي يتكلموا كاملين les enfants qu'est-ce qu'ils vont dire oui c'est parce que nous aimons beaucoup notre pays. إذن لأننا نحب بلدنا vive la patrie. إذن تحيا الوطنية أو لا يحيا الوطن يحيا الوطن. دونك فوالا بالنسبة لهذا لو ديالوغ. دونك غادي نمشيو نجاوبو على لي كيستيون ديال جو كومبرون. لا بروميير كيستيون كي a parlé لو بروميير. دونك شكون اللي تكلم اون بروميير ليو؟ دونك أحمد. دونك إلا رجعنا للديالوغ دونك هنايا qui a parlé en premier. Donc اللي تكلم en premier lieu c'est Mamoun. أنا كنت داير أحمد. Donc c'est Mamoun qui a parlé en premier. Donc هو اللي قال لهم alors les enfants vous êtes prêts واش راكم مستعدين. Donc on passe à la question numéro 2. Les enfants sont prêts à faire quoi? إذن شنو بغاو يديروا الاطفال؟ دونك بغاو ينيطوايو لو كارتيer. دونك لي زونفون دونك ils sont prêts les enfants sont prêts de nettoyer le quartier يعني غادي ينقيو الحي ديالهم. La question 3 que va faire Ali? Que pense-t-il de cet enfant? يعني علي هو ذلك الطفل اللي في وضعية خاصة في وضعية إعاقة. إذن هذا الطفل بيان سور هو يعني خدا المبادرة مالغري أنه يعني كيعاني من الإعاقة ديالو. فشنو غادي يدير هذا علي؟ دونك il va s'occuper ديال لي بلانت غادي يتكلف باش بالنباتات. C'est un enfant courageux يعني شجاع ويعني مبادر إلا بغينا نقولوا il prend l'initiative كيبادر يعني. La troisième question qui va peindre les murs sales؟ إذن شكون اللي غادي يصبغ الأسوار والجدران المتسخة؟ إذن tous les enfants لأن هنا قالوا في الجملة et pour la peinture des murs ne les peignons tous ensemble يعني غادي نصبغوهم حنايا كاملين. دونك غادي يتعاونوا. دونك tous les enfants vont s'occuper de la peinture des murs sales. Donc la cinquième question, la commune a-t-elle un rôle à jouer؟ واش البلدية عندها شي دور غتلعبوا في هذه المبادرة هذه؟ وي لأن هي اللي غادي تبدل لنا il va changer les poubelles cassées حيت عندنا دي poubelles cassées. إذن البلدية هي اللي خصها تبدلهم. دونك qu'a dit Ahmed à ses camarades à la fin؟ دونك شنو قال أحمد لي كاماراد نتاعو في النهاية؟ دونك قال لهم ديك الجملة nous sommes des bons citoyens. وهنايا بطبيعة الحال هادشي كيمشي مع الوحدة اللي كنتكلموا عليها حنا سي لا سيتويانتي ولو كومبورتمون سيفيك السلوك المدني. إذن هاد السلوكات هي سلوكات إيجابية هي اللي خصها ترسخ بطبيعة الحال في المجتمعات باش يكونوا مواطنين صالحين. دونك ولهذا أحمد يقول nous sommes de bons citoyens bravo à tous c'est-à-dire bravo عليكم كاملين. Donc la septième question que penses-tu de tous ces comportements? Que peut-on dire de tous ces enfants؟ إذا شنو كتعتقد بالنسبة لهاد التصرفات وهاد السلوكات؟ ثم que peut-on dire de ces enfants؟ شنو نقدروا نقولوا على هاد الأطفال؟ Donc هاد les comportements ce sont des comportements civiques c'est-à-dire سلوك مدني
هذا هو السلوك المدني المرسخ. Ces enfants sont des bons citoyens, c'est-à-dire أنهم يعني أطفال مواطنين، يعني كيتمتعوا بالوطنية وكيتحلاو بها. دونك غادي نمشيو لاباج سويفونت. دونك فوالا لو ديالوغ اي تيرميني. غادي نمشيو لجو جو ميكسبلوات. دونك هنايا عندنا اون ايماج. لا كيستيون imagine que tu as à proximité de cette femme. يعني هنا غادي تخيل راسك بان انت كنتي قريب لهاد المراه هادي اللي هي في وضعيه اعاقه كما شفنا بالنسبه للحاله ديال علي في الديالوغ، وهي على اون شيز رولونت. دونك raconte ce que tu peux faire dans ce cas là. شنو تقدر دير في هاد الحاله؟ اذا بيان سور كنشوفوا هاد لا دام il veut traverser la rue. il veut traverser la rue ولا لا شوسي. اذا شنو يقدر يدير هذا؟ شنو تقدر دير الا كنتي سيتويي انت هو هذا؟ دونك شنو تقدر دير؟ دونك بيان سور حنا غادي نغاكونطيو، غنفترضوا بان حنا درنا لوبيراسيون. حنا حيت غنغاكونطيو غنستعملوا الماضي. اذا جي ايدي سيت دام، اذا انا ساعدت هاد لا دام اترافيرسي لا رو، اذا ساعدتها باش تقطع لا غوت. جي لونتومون بوسي سون فوتوي غولون، اذا دفعت الفوتوي نتاعها. بيان سور خصني ناخذ منها الاذن، سا سي تري امبورطون. الا ما دومونداتش هي بيان سور جو في دوموندي الاذن نتاعها. دونك جي لونتومون بوسي سون فوتوي غولون جوسكو بوند بلونش، يعني غادي ندفع غير بشويه هاد لا شيز حتى نوصلها لهنا. هادي بروميير ايطاب. ثم جي روغاردي ا دغوات اي ا غوش افون دو ترافيرسي، خصني نشوف على اليمين وعلى اليسار قبل ما لان انا مسؤول دابا، ماشي غير على راسي، يعني معايا شخص اخر. اي جو مو سوي زاسوري، ونتاكد مزيان كو لا غوت ايتي ليبر. اذا لا غوت راه كانت ليبر، يعني تاكدت مزيان بان لا غوت يعني الطريق خاويه. بوي جي بوسي لو فوتوي غولون، اذا دفعت لو فوتوي جوسكو دوزيام تروتوار، يعني دفعته حتى خرجته من الرصيف الاخر. دونك فوالا هادشي اللي نقدر ندير انا في هاد الحاله هادي. دونك هادي سي اون ايد. هذا سي ان كومبورتمون سيفيك، هذا سلوك مدني ايضا. دونك l'image suivante, imagine et raconte ce que fait ce garçon. إذا هنايا غادي تتحدث عاوتاني شنو كيدير هاد لو غارسون هنا. دونك هاد لو غارسون il porte واحد لا بوبيل. هنا عنده واحد البادج كيدل على انه منخرط في جمعيه. هنايا هاز داير لي غون. دونك هادشي اللي غادي نقولو. دونك سو غارسون بورت اون بوبيل، اذا هاز في يدو واحد لا بوبيل على ما اي دي غون، يعني عنده واحد اليد فيها لي غون، واحد اليد فيها لا ما. il semble qu'il appartient à une association de la société civile، اذا كينتمي لواحد الجمعيه من المجتمع المدني. car il porte un badge، لان عنده داك البادج، داك الشاره، يعني مكلف. هادشي ماشي غير منو لراسو زعما. il ramasse les ordures، اذا كيجمع الازبال. et les met dans la poubelle، وكيدير هادشي في لا بوبيل. c'est un comportement citoyen، اذا هذا سلوك مواطن. اذا هذا السلوك هو سلوك سيفيل يدل على انه un bon citoyen. دونك فوالا بالنسبه لهذا لي كيستيون. دونك بقات لينا جو ريانفيستي. دونك انا غادي نشرح هاد جو ريانفيستي. لا بروميير كيستيون هنا raconte à tes camarades une situation que tu as vécu. اذا غادي تعاود للاصدقاء ديالك واحد بحال هادشي اللي شفنا في ليماج الاولى. درتي شي سلوك بحال هذا، مثلا تبرعتي بالدم مثلا ولا ساعدتي واحد الشخص مثلا ما كيشوفش ان فاغل بغى يقطع الطريق وساعدتيه. دونك بحال هاد الامور هذه اللي كتدل على السلوك المدني. Donc, dans laquelle tu as démontré un bon comportement civique, c'est-à-dire بينتي على واحد السلوك مدني جيد.
raconte-leur aussi ta fierté d'être un bon citoyen وكذلك خصك تكون فخور بأنك تكون مواطن صالح. La deuxième question, imagine un dialogue avec de tes camarades, demande-leur de raconter à leur tour des événements vécus. إذا كذلك أنت غادي تطلب من الأصدقاء ديالك في واحد الحوار أنهم يعاودوا لك شي سلوك مدني أو شي حدث كانوا فيه هما مارسوا فيه واحد السلوك مدني جيد أو صالح. où ils sont comportés en bons citoyens فين كانوا مواطنين صالح. Donc voilà tout ce qui concerne la science, la communication et l'acte de langage, mes apprentissages de français, la 6e année primaire.